تلاقينا بدرب الله، تعارفنا لأجل الله، تواصينا بتقوى الله، تحصنا بذكر الله. تلاقينا بدرب الله. السلام عليكم حبيباتي صديقاتي، رجعنا لكم من جديد وفيديو جديد ديال الدواء ان شاء الله، ونشارك معكم. وكي دايرين بعدا؟ لاباس عليكم؟ توحشناكم. كنتمناو هاد الشهر نلقاكم في احسن الاحوال. اول حاجه ان شاء الله نطلبوا الرحمه ديال الشتاء يا ربي باش ترفع علينا هاد الامراض ان شاء الله، علينا وعلى جميع المسلمين. الوصفه ديال الدواء ديال عباره عن شوربه فيها الزيت البلديه وما ادراك ما الزيت البلديه، شويه مليحه، شويه ديال الحره، اللي قد عليها يديرها، ما قدش ما يديرهاش. شويه ديال الكرافس والمعدنوس، وانتم كتشوفوا الكرافس حتى هو فيه منافع كثيره، هو والمعدنوس. الثومه وما ادراك ما الثومه، الزنجبيل الاخضر والبيض البلدي. واللي ما عندوش يدير حتى البيض الرومي، يعني ماشي ضروري انه يكون غير البلدي. واللي ما عندوش الزنجبيل هذا الاخضر يدير السكنجبير حتى هو فيه منافع كثيره. وهاد الشوربه عباره عن على صب جاريه، وكدير في الليل قبل ما تجي تنعس، وهي ما كتستغرقش وقت 5 دقائق 10 دقائق كاع، ديريها وتحطيها وتشربيها وتنعسي. وندوزو نهضروا شويه على هاد الزنجبيل اللي معروف عنده عده فوائد، كتعتبر بحال التوابل ولكن عنده عده فوائد. يتكال خضر او يابس، وكتعد الزنجبيل من الاعشاب الطبيه اللي كتعمل الجذور ديالها دائما، وكتخدم كعلاج تقليدي منذ آلاف السنين، ولكن كتمثل الفوائد ديالو الصحيه في تعزيز صحه الدوره الدمويه، وكيقلل الخطر من الاصابه بامراض القلب والشرايين. وكذلك عن طريق الشرب كيستعملوه الكوليسترول، وكيصلح حتى لموني السكر والتنحيف، كيديروه للناس اللي كيبغيو يديروا حميه على حساب السمنه. الزنجبيل كنستعملوه حتى لهاد الامراض ديال البرد اللي هي الكحه الدرجه الاولى، اخراج البلغم، ويحل القصبات الهوائيه. فعلا عنده واحد الدور فعال لهاد الامراض هذه. ونكتفيو بهذا القدر هذا، الى ظروف اخر ان شاء الله نبداو دابا الطريقه باش نوريكم كيدير. طريقه سهله ما فيهاش شي تعقيدات، سهله دغيا كتوجد. ونشربوها والله يشافي الجميع، ونتمنى تكون في ميزان الحسنات ديالنا، والدعوه للوالدين الله يرحمهم. بسم الله، نبداو نشعلوا البوطه. الحقيقه حنا هاد النهار رحنا في واحد الازمه ديال الماء مقطوع، غير سكتوا صافي. ايوا نطابقوا نكبوا الماء بعدا باش يسخنوا الماء. ندير شويه زبيته، واحد 2 معالق صافي، ونخليوها تغلي. دابا ندوزو باش غادي نقطعو هاد الكرافس والمعدنوس، ونصاوبو الثومه، نقشرو الثومه باش غادي نحكوها. نديرو بعدا واحد 6 ديال الصوص بالله، شحال ما درتي مزيانه. نحلو هادي هكا، نوريكم واحد الطريقه. هاد القلب اللي كتشوف، هاد القلب ديال الثومه حيدتو، كاين اللي ما كيبغيش يعطي الريحه، تحيديه وعاد ترجعي تكملي الحكايه. نحكو هكا، ما عنده غير خليها ماشي مشكل. كيبغى المنافع ديالها كامله يحكها كامله هكا، كيحكها صافي. واللي ما كيبغيش يقطع غير على 2 ويديرها الطيب، غير تطلق المهم المكونات ديالها. حنا حكينا داك الريس ديال الثومه هما، وانا كندير لها هاد الطريقه هكا، كنقطعها طويله. اللي بغى شرائح طويله، اللي بغى ما يبغاش يديرها هكا طويله ما كتبانش يحكها. وحتى الثومه عندها منافع حتى هي، راكم عارفينها، مضاد حيوي طبيعي 100%. راه مزيانه لهاد النزلات البرد، وحتى هي نستعملوها. الكرافس غادي نقطعوه حتى هو، اللي ما بغاش
ياكلو هكا في لاسوب، يديرو هكا غير مطوي هكا، يعقدو يحطو حتى كيطيب ويحيدو، كتبقى غير داك البنة ديالو. كنستعملوه مقطع باش كنستافدوا من المنافع كنستافدوا من المنافع ديال الكرافس وديال المعدنوس كما هي، لان الا غير حطيتيه وحيدتيه راه كيبقى المنافع في الورقه وفي هاد الاغصان هادو. المهم غنقطعهم ونرجعوا معكم. حنا بعد ما حكينا الثومه قطعنا هذه طريفات، وقطعنا المعدنوس كرافس والكرافس. هانتوما على هاد الطريقه. دابا غندوزو نحكو الزنجبيل، نحكوه. قلنا اللي ما عندوش غادي يستعمل السكينجبير على الطريقه. بعد ما غسلناه بطبيعه الحال، غسلناه نجيو معانا باش نقادو لاسوب نتاعنا، شوربه نتاعنا. وحنا غنرجعو معكم لهاد الصبه العجيبه. هي كتغلي ورا غلا هانتوما كتشوفوا الماء مروي. كيغلي. فوالا غنزيدو المليحه هي الاولى. الملحه ما ديروش بزاف على حسب، تجي مسوسه احسن ما تجي مالحه. نزيدو الحر شويه حاره. انا قلت لكم الحر اللي ما قلتش عليها ما يديرش. حر اللي ما بغاش ما يديرهاش. انا اصلا سكين الزنجبيل راه حر. ونكبو الزنجبيل هو الاخر نخليو، غادي نكبو هادشي اللي غادي يطيب بعدا. الثومه هادي كتبقى اختياريه على حسب اللي بغاها يديرها، ما بغاش يديرها محكوكه. حنا غنديروها باش ناخدو المنافع ديالها، لان ملي كتحكى وداكشي كتعطيك المنافع ديالها كامله. ونخليه بالطبخ وعاد نرجعو نديرو الزنجبيل. هي دغيا نخليها واحد 5 دقائق تغلي وغادي نرجعو معكم مباشره. نطيب الطاوة العجيبة نتاعنا، وغادي نرجعو نشوفو هاد هي 5 دقائق راه يكون طاب داك وماشي غير طاب، المكونات طابوا. وهو ما احسن ما خصوش يطيب بزاف، باش يبقى المعدنوس والكرفس كيبقى زوين. شاد راسو. بسم الله. نمشيو للبيض تاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بيض راه عندنا طري ونقي، يعني ما تخافوش منه. اللي يكون خايف منه يبقى يدير بيضه بيضه باش ما يكونش ضايع. ما هضرناش على هاد الشوربه اللي بغا يدير. حنا دايرين على العدد بزاف، 4 بينا 5 بينا، وانتما اللي بوحدو يدير بيضه وحده. بيضه على ثمن دير قياس زلافه او بيضه باش يشرب وينعس. سالينا البيضات نتاعنا. دابا غادي نحلو باش نديرو. غير دير تما دير خروج باش تحركها بسرعه باش ما غاديش يبقى البيض في واحد البلاصه. ولا شي حاجه كيتجمع. هاد الشوربه هائله، تعجبكم غير جربوها وكتبوا لينا في الكومونتير وغتشوفوا. تبقاو ديروها دائما. هنا فيها مكونات فعلا جد مفيده لهاد البرد وهاد الوقيته هادي. لا الزنجبيل ولا كرافس معدنوس. خليوها تغلي شويه. نخليوها تغلي شويه ونرجع باش نديرو اخر خطوه. هانتوما البيض، والبيض طريه ما فيهش شرح، طريه كيطيب. هانتوما كطلعو البيضات، هي طايبه دابا جاهزه للشرب. ولكن بدا نتوما ما خصكمش تحلوا عليها، تاخذوها هكا معكم للفراش وعاد تشربوها، تستنشقوا هاد الرائحه. ديروا عليكم شي حاجه مثلا ازار ولا فوطه ولا، وتشم داك الرائحه ومن بعد عاد تشرب وغطي عليك وينعس. وان شاء الله يكون داك البخار مازال طالع سخون. شمي وشربي. حنا درنا الجنجبيل. ويشربها كبار وصغار، هذه ماشي غير الكبار او الصغار او عاد الصغار كيموتوا عليها كتعجبهم. نديرها فيها المذاق واعر.
هانتوما كتشوفوا ندوق شي شويه معكم ونردو عليكم الخبر. بسم الله. زوينه. غادي تذوقوها حتى وغادي تعجبكم. توليو تداوموا عليها، غادي تشكرونا معنا على هاد ونتمنوا والديكم. الشوربه هذه فعلا، ونتمنى ان تشافي كل واحد، والله يرفع علينا هذا البلاء يا ربي. نتلاقاو. طبعا تاعنا وجدات، وها حنا رجعنا معكم من جديد. وها شويربه من يطلع داك هاد البخار البخار هذا شموه هكا. مزيان اللي تنعسي تحت الفوطه اولا تحت شي الله على زهر. الريحه. نشهيتكم. وكنتمنى انكم تجربوها وتردوا علينا الخبر. اللي جربها راه ما غاديش يبقى يستغنى عليها. ما غاديش يستغنى عليها برد كامل. هانتو كتشوفوا، شوفوا البيض كي داير. اللي يشربها الصغير كاع غادي تعجبو حيت فيها البيض. الله شاركوا معكم واحد الزليفه هادي. بسم الله. هانتوما كتشوفوا هادشي دواء طبيعي. هانتوما وبالشفاء ان شاء الله. والشفاء للجميع. معلقه هذا ليكم، هذا جميع المغاربه والدول العربيه فين ما كانوا. كنرحب بهم بهذه الوصفه. الجزائر، تونس، ليبيا، جميع دول الخليج، جربوا هذه الوصفه وردوا لنا في التعاليق الا عجبتكم. بارطاجيو باش يوصلكم كل جديد مع الاهل والاصدقاء. وكنشكركم ونحبكم في الله، والى اللقاء. اللي ما تشتركش معنا يهبط تحت القناة المكان الأحمر ويدير اشتراك ويدير لايك باش يوصلكم كل جديد من قناة فكرة بن أمس. اليوم نتمنى تدعمونا إلى النهاية، وهذا متمنى يعني من الأمنيات ديالنا باش نوصلوا حتى حنا بحال الباقي نوصلوا إلى المبتغى. وشكرا لكم، ونتمنى الشفاء العاجل، وتكون هذه الوصفة آخر داء للناس اللي مرض. الله يجيب الشفاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. أسعدنا كأن السعد صار لنا، لرؤيا الله شوقنا، فصار القرب أقصى منى.